محلابه ونديروا فيها l'avocat وداكشي، ما تشربش حليب تتغلط. ليمون، نديروه بالليمون، ليمون ماشي مشكل. غادي نسولك واحد السؤال، شكون في نظرك الديفا او الفنانة number 1 في المغرب؟ كاين شي وحده من غيرك؟ اويلي، طالع لي في انستغرام، طالع لي في فيسبوك، طالع لي في كل شيء. دابا كاين دنيا باطمه، كاين TGV ودنيا باطمه كازا طنجة. ربي يخليك. Donc غيسولني هو السؤال، خاصك تسولني. غنسولك واش انت لا تتجسي على راجلك، واش عندك ال mot de passe ديال التليفون ديالو؟ كنتجسس، كذب على الله حرام، وعندي ال mot de passe، هو ما فخباروش، كتحب راسو ما عنديش ال mot de passe، عندي، كندخل كنسارى. كادة. كنسارى ونخرج، ما كنخليش الاثار نهائيا. كنتي كتغني مع من تبغي دير ديو، واش معايا ولا مع رضوان ولا مع ايهاب امين؟ ايوا علاش ما نديروش بيهم معاكم ثلاثة كلكم؟ تنبغيكم، رضوان تنبغي، ايهاب غزال، انتينا تبارك الله غنديرو عليك. انا وياك وايهاب ووزع علينا رضوان. والله الا ونديرو كليب في ميريكان، لوس انجليس، ما كاين ميريكان ميريكان، قالك تقول ميريكان نعاودو نقولوا ميريكان. الله يعز ميريكان. والله الناس تلاحوا في البحر باش يمشيو اسبانيا. واش المعاطي عندك هواية ولا ما تتبغيش اللي يجبدك؟ لا، ماشي هواية الصراحه، انا ما كنبغيش اللي يجبدني. شي يكون ما جبدني حتى واحد ما غتشوفنيش كنهضر مع شي واحد اصلا، ولكن الفرق الوحيد انه كاين اللي كيجبد من تحت لتحت وانا ما كنصبرش. انا الا كنجاوب كنجاوب امام الملأ، فهمتي؟ فكيبقاو هما البريئين وكنتسمى انا اللي كنتعاطى، فهمتي؟ ولكن انا ما الجرح نقدرش. قواعدو. قواعدو. انا ما نقدرش من تحت لتحت، انا ما مولفاش بهذا الشيء، انا نيشان شنطن. خصها تخرج شي trademark سميتها باطمه ديال المعاطيه، ما كان والله تتمشى مع المغاربة عزيز عليهم المعاطيه. اخويا داكشي انت بقواعدو. معلم وحنا منك نتعلم. نديرو التوزيع في الخليج، surtout شي وحده تما سلموا عليك. شنو اكثر اغنية ديالي كتعجبك، انا وحده؟ مزيان. ومزيان واعر، انت فنان. هو كمل معايا. واعرة واعرة. ولي شكون اللي هضر معاك انت؟ ولي دخلنا في ال interview، جي جلس هنا. عادي، السي عزيز داداس. ديري عليه كاميرا، عزيز داداس. سي عزيز كراشنا ال interview. داداس. scandale scandale. فرحت لانه غنات لي في المسلسل ديالي بالشي. الله يحفظك. دابا تيعاودوا عاوتاني. الله يحفظك، الله يبارك فيك. ما غنيتش لك السيمو، ما كملتش اغنية. ومزيان واعر انت فنان، سيمو من تعطيهم على الدان، تعطيهم تخلي بنادم مكمد وعريان. ارقص يلا، ارقص يلا. نايضة، نايضة مع باطمة. اجرك الله. كتعرفي الناس اللي تيحاربوك، واش تقدري تقولي لنا سمي وحده منهم؟ كيحاربوني وانا كون كان شي حد قادر انه يحاربني ما تلقانيش في الساحة الفنية نهائيا. وكان نعتقدش انه شي حد تجرأ انه يحاربني، حيت الا عرفتو غنشرشم ليه المشاعر. انا معاك سنتينا، يلا ضربوا الجرح هيروشيما، ضربوا الجرح. وحده اخيرا، بغات تجبدك وجبدتني حتى انا. عندك شي message ليها ولا ال message ديالي نبدا بها انا الاول؟ اخويا انت فيك الكفاية. انا قالت لك غتفكرني، نهار عيد المراة بورده، انا غنتفكرها نهار عيد البقرات بواحد الثور باش يجمعها، parce que ما لقاتش الراجل معايا، تلقات مع شحال من خطره ما لقاتش الراجل يجمعها، غنجيب لها الثور معايا، عندها واحد النص الثور باش يجي يجمعها. عيد البقرة قريبا، la vache qui rit. Next سيمو، وات سيمو، شنو هي اكثر حاجة كتعجبك فيا؟ الشنطن ديالك، ضربوا الجرح بقواعدو، كلك على بعضك حلو. واش بصح شاده دواسه خايبين على الفنانات في الخليج؟ ماشي في الخليج، ماشي في الخليج، خليج ومغرب. ولكن ما كنبغيش، ما تربيتش على انه، الله قال لنا نستروا، حنا كنستروا على الناس، ما نقدرش انني ندخل في les détails وهذا. ما عندي دواسه مقيحين، خليها عطينا شي دواسه، الله يعطيك السر، عطينا باسم جميع الاعلام المغربي. حرام. الاعلام المغربي عطينا اختي شي dossier، عطينا نايضه باش نوضوها. بزاف ديال الحوايج، شوية، غندخل في les détails، غادي نقدر، عريفي تمالك اصاحبي. الكبيده. كبيده. بالنسبة عندي دواسه على كما قلت لك خليج والمغرب، ولكن ما شي حاجة ما يمكنش يتقبلها، ما يمكنش تقبلها بنادم، حتى الا قلتيها ما بقاش يقدروا ما يتيقكش بنادم. ما كيترسم بزاف كيدعوا البراءه، فهمتي؟ وجدوا راسكم بنات. علاش وجدوا راسكم؟ ملي غيكثر الضغط غنفجر، ولكن حاليا باقا ما انفجرتش. ايوا صافي خصني غتفاجر، حنا نجيبوا الكاميرا نصوروا live live. شايف قبل الهدف. سيمو، انت معروف عليك القرطاس، باش تقدر تشري فيا شي نهار؟ الا درتي علاش؟ لا هي لا، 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 تضرب لا، الجرح لا، لا. المؤدي الى القتل. انا تنبقى fidèle لصحابي، عمري تنجبدهم. نقدر نكتب عليك شي story بلا ما نكتب السميه، ولكن انت غتعاقب بها. شوف، الا كنت ندير علاش، الا كنت ما مزياناش كتب عليا. لا انت كنعطيك حاضيه جنابك ودايره قواعد، عندك داكشي مطرز بالطرز الفاسي الرباطي، ce que tu veux. لا تبارك الله عليك، تبارك الله عليك. لا الا درت علاش allez-y. ضرب الجرح. ضرب الجرح المؤدي الى المستعجلات 911 ميريكان. الدراري، انا عزيز عليا حمزة مومي، واخا ما تنعرفوش عزيز عليا، تيبرد ليا القلب. شي وحدين قاد لهم طلوع عقبال شي وحدات وحده اخرين، وحدين وحده اخرين. انا شوفي، انا مسبي فيا حمزة مون بيبي مسبي، وما كنناقش في هذا الموضوع حيت ما كيهمنيش بزاف، وانما تيعجبني كيناقش بعض الاحيان يعني واحد المواضيع اللي هي اجتماعية المفروض انه يتكلم عليها بنادم، وكيعجبني الصراحه. Mais انني نكون انا ما كانوش انا ساليه قبي غادي نبقى ننزل، ما كاينش الوقت والله، النعاس ما كنشوفوش. mais شوفي، هما بزاف ديال الناس مسبي فيهم حمزة مون بيبي، محير الملايين الصراحه. الرسالة نايضه يا سيمو، ما كاين على القرطاس. والصراحة من عندي، اللي جبدك عطية بحال اي انسان في العالم موجود. انا الرسالة ديالي ليك، انا معاك. انا معاك. نهار اللي تبغي تحلي ديك ال coffre ديال الدواسه انا غنجي عندك first class. من طاير طاير. الامريكان. شنو قال هذاك؟ طاير طاير على الهوا بالبساط البساط الريح، غنجي عندك تما ونتمنى لك المزيد من التالق. يا ربي اجمعين. تكوني دائما top. يا ربي. ناجحه، وانا شفتك دابا اليوم في الداخلة محيحه. حيحه. وجدتي المتابعين. ربي يخليك، كل حبك. ويلا حطيت صورتي انا وياها قبيلة وكتبت عليها الديفا المغربيه، شي وحدين حلوا فمهم، donc مازال انا نحط وحده اخرى وغنكتب عليها الديفا المغربيه. اي ودي، انا راه معترفة بكم بعدا، الا قال لي الديفا راه جات، انا معترفة بكم يا وقريبا غادي نكون انا ودنيا في لوس انجلوس. ان شاء الله، soon, very soon.